المريض اللي بيشخر ويتخنق وهو نايم، قلنا من أهم طرق العلاج حاجة اسمها السيباب أو العلاج بالهواء القوي المضغوط اللي بيخش من الأنف أو الفم عشان يفتح مجاري النفس. طيب إيه اللي بيوصل لنا الهواء؟ في ماسك بنلبسه بطريقة معينة، وهو ده اللي بيفرق من إنسان للتاني في راحته بغض النظر عن التكنيكاليتي أو تظبيط الجهاز اللي بيدخل لنا الهواء دي مفروغ منها، لكن اللي بيديليفر أو بيوصل الهواء هو الماسك اللي أنا بستخدمه. في 4 طرق دكتورك يحدد لك أو أنت تشوف وتشوف الأنسب ليك. أول نوع هو ماسك للأنف، لكن ليه دراعين صغيرين بيدخلوا جوه الأنف بيوصلوا الهواء من الأنف فقط. تاني نوع بيغطي الأنف كلها وبيدخل الهواء بس للأنف، وده مختلف عن ده، لكن الاتنين بيغطوا منطقة الأنف. تالت نوع هو النوع اللي بياخد منطقة الفم فقط. أما النوع الرابع والأخير هو النوع اللي بيغطي الفم والأنف كلها، وعليك إن أنت تختار النوع الأنسب ليك وتشوف علشان تبقى بتاخد العلاج الأريح علشان تتقي شر الاختناق أثناء النوم.